انت؟ الحمد لله. طب قولي لي حتى افكر بوقف معلم معلم. فاصوليا ورز. شوربة عدس. شوربة عدس. ما بقدر اقول لك. أكثر شيء المخلوطة. أنا ما بطبخ. كشك. كشك. ضمطة. صدقيني أنا عندي يعني معدة delicate، بس آكل أشياء حيوانية ما عم بتضايق منه. مخلوطة الحمص، فاصوليا، عدس، قمح. عدس مجروش أحمر بتطبخيها وبتحطي كوز بصل معه. كلها حديد، كلها حديد، كلها حديد. لا ما بدها شيء، ما بدها شيء، بتحطي كمون بس بدك تاكلي، بتحطي نتفة كمون عليها وبتاكلي. بدها وقت تيسووا، شي ساعة ساعتين أكيد، في شي بنقع وفي شي لا.